يبقى احنا قلنا حوالي طول القص في الفوتوشوب عامة حوالي 7 بس أو حاجة كده، ده يعتبر رقم قليل. أنا قلت لك بس طبعا هنشتغل عليهم بعد كده، بس عشان تبقى عندك فكرة ايه هما طول القص. بقى لنا في التولز دي بقى لنا الكويك سيلكشن والبين تول. طبعا الكويك سيلكشن نبدأ بيها. أول ما تدوس عليها ممكن يظهر لك كده الماوس المنظر ده وهي صغيرة، أو أصغر من كده تبقى عامل بلس بس، أو أنت لو دوست كابس لوك من عندك من قصدك هتبقى المنظر ده. فأنت عشان يظهر لك الشكل الطبيعي يا ريت نقفل نتأكد إن احنا قافلين الكابس لوك، تمام، عشان يظهر لنا شكل الزون ده. أو لو أنت عندك دواير كبيرة مش مشاكل. طب إزاي تكبر أو توضح اللي أنت شايفه ده؟ طيب شورت كات جديد نحفظه يا ريت. الدال والجيم اللي هما جنب الانتر، الدال بيكبر والجيم بيصغر. طب بيكبر ايه وبيصغر ايه؟ اي حاجة بقى، اي حاجة، سواء براش كويك سيلكشن، اي حاجة من البراشات بتكبر او تصغر عايزين نحفظ شورت كات عشان كده. اي حاجة بتكبر او تصغر من البراشات او كويك سيلكشن او كده، دال وجيم، دال بيكبر وجيم بيصغر. طب بيكبر عايز ايه؟ انا دلوقتي الفرشة انا بحاول اكبرها اصغرها حسب الصورة اللي قدامي. زي مثلا انا عايز ابدأ اقص الشخصية دي من الصورة، فانا ممكن اقرب شوية من الشخصية مثلا، تمام، وابدأ ان انا اكبر واصغر برشة، يعني ولا اكبر منها قوي اخرج عنها، ولا برضو اللي هو صغيرة قوي، لا انا ممكن اكون متوسط كده. لان انا هبدأ دلوقتي هي في علامة بلس في النص، ولو ملاحظ قلت لك اي تول بتدوس عليها بيظهر لك فوق اوبشنز، تمام. هفهمك بعض الاوبشنز دي. انت دلوقتي لما تدوس دال ودي اوتوماتيك الرقم اللي فوق ده بيكبر ويصغر. ليه؟ لان دي عبارة عن برش بتاعتك او التكست او البروبرتيز بتاعت الكويك سيلكشن تولز بتاعتك. ده السايز طبعا ممكن تغيره من هنا، بدل ما تدوس دال ودي كده صغرت كده كبرت تاني. الهاردنس دي مش هنحتاجها في الكويك سيلكشن، لان دايما الهاردنس لازم تبقى ماكسيمم هاردنس، يعني الايدجز بتاعتك او الحواف بتاعتك تبقى هارد. دي طبعا هتحتاج هارد جدا نعمل سيلكشن. يعني برضه كل الكلام ده الراوندنس والكلام ده مش هنغيرها في كويك سيلكشن خالص، تمام. ممكن توصل للمنيو دي برضه من كليك يمين على طول، لا متبقاش توصل معانا. المهم، طيب هي دلوقتي لو نلاحظ في النص علامة بلس ومكتوب هنا بلس، يعني بيقول لك انا هبدأ اعمل سيلكشن. انت لو دوست في اي مكان بيحط سيلكشن. طب لازم نتأكد الاول ان احنا على اللاير اللي هنعمل سيلكشن، ما ينفعش ابقى هنا واعمل سيلكشن. هو هيمشي بس مش هيمشي مع الصورة غلط. ادوس كنترول دي، افتكر بقى الكنترول دي بيشيل ايه؟ سيلكشن. اروح على اللاير اللي انا شغال عليها مستقبل. اوعى تشتغل على اي لاير غير اللي انت هتعمل سيلكت منها. فانا هعمل سيلكت من اللاير بتاعت الصورة، وهبدأ ادوس او امشي على الشخصية اللي في الصورة. طبعا هو اوتوماتيك بيحاول يمشي او يمشي معاك طب افرض مثلا انا دوست بره حته بره، انا عايز اشيل حته، بس انت ملاحظ دي بلس كل ما تعمل تزود. طب انا عايزها ماينس عشان اقلل الحته دي. عندك حلين، هي تروح من الاوبشنز بتاعتها تخليها ماينس وتبدا تدوس على اللي بره هيبدا يقل، تمام. يا اما نرجع بس يا اما بقى لو فاكر ان الالت والكنترول اللي انا قلت لك عليهم، الالت وشيفت كنترول اللي انت دايما هتستعملهم، الت في معظم الادوات معناها ماينس او تشيل او تسحب او كده، اللي هو الحاجه تحس انها دايما هي بتزقك مثلا، او الت دايما هي اللي ماسكه دايما الشورت كاتس اللي هي فيها ماينس والحاجات دي. فانت لو دوست الت اوتوماتيك العلامه دي اتحولت ماينس، بدل بقى ما تكون فوق كان لو هي اوتوماتيك لو دوست الت هتلاقيها برضه واحد. طيب فانا هبدا ادوس برضه بره بالمنظر ده، هتلاقي الدنيا بدات تظهر تاني اشعر.
اكمل زي ما انا كنت بعمله الت وابعد اهو، وابدا اكمل السلكشن بتاعي، بدراج بكليك ودراج اكمل السلكشن بتاعي. طبعا هو بيحاول بالاي اي كده ان هو يمشي طب حته زياده، ايه مفيش اي مشكله، ادوس الت او ادوس من فوق مفيش مشاكل الت، وابدا ادوس الحته اللي بره. طب في مساحه كبيره لا انا اكبر شويه البرش او في سلكشن، ادوس ايه اصغر شويه، ادوس الت تاني واصغر وهكذا. طبعا هعمل شويه ممكن عشان بصور مثلا ممكن بصور بتاع. طب عشان دوست بره السلكشن. طيب انا عايز اصغر ادوس الت واصغر، بحاول اقرب شويه الدنيا ومهنك شويه عشان انا بس بصور. انا كده يعتبر عملت سلكشن لحد ما مقبول تمام. عايز الفيديو ده بس نكون اتقنا السلكشن. انا عارف ان احنا لسه معملناش حاجه، لسه السلكشن ده واحد منا بقى كده. انا عايز بس الفيديو ده نكون اتقنا ازاي نعمل سلكشن لحد ما مقبول. انا مش بقولك 100% بيرفكت ان احنا هنعدل عليه بعد كده، هنخليه بيرفكت بس الشعراء والحاجات دي، بس لازم يبقى مقبول لحد. انا عايز سلكشن زي ده، وانا هحاول احط صورتي في السكاشن. هنقفل الفيديو على كده، ويا ريت نحاول نعمل سلكشن زي ده، نتاكد ان احنا عاملين، ونتاكد ان احنا عارفين ننقل ما بين بلس وماينس سواء من هنا او سواء الارض. نتاكد من حجم البرش، نتاكد من الكابس لوك يكون دايما مقفول، سواء بقى انت شغال في الكورس او في اي حاجه دايما الكابس لوك يكون مقفول عشان ما يبوظكش تاني. بس هنقفل الفيديو ده على كده، وفيديو جاي نخش نقص الصورة بقى ونبدأ نشوف خالص.